السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا صباح الخير. نحن من أمام فندق أوشانيك اللي موجود في مدينة خورفكان. مدينة خورفكان التي تقع على المحيط الهندي أو بحر عمان. مدينة خورفكان هي تابعة لإمارة الشارقة، وبتبعد عن مدينة الشارقة حوالي شي 120 كيلومتر، وعن مدينة العين تقريبا حوالي شي 210 كيلومتر. مدينة جميلة سياحية. هاي من أمام الفندق. نحن هيك على البيت هذا اللي فوق هالجبل. هي أوشانيك خورفكان. فندق 5 نجوم، نظيف وجيد. الإطلالة تبعيته على البحر، على المحيط.